شهاد ابا الفضل العباس، السيدة زينب تخاطب اخيها تقول لها هسه انت متت عباس، جاوانا شبيد وبيش سكت اطفال عطشانة، طحنا بايد وادم ما تعرف العيب، الهوى بساعة هذيك اصبحوا يعدانا. هسه انت طحت عباس جاوانا شبيد وبيش سكت اطفال عطشانة، طحنا بايد وادم ما تعرف العيب، الهوى بساعة هذيك اصبحوا يعدانا. كل شي انقلب ضدنا بطفهم احتاريت. كل شيء. الماكل كل شي انقلب ضدنا بطفهم احتاريت، الماكل زادنا يتمرقص حذانا، ركضنا بهيمة ما نعرف الروح الوين، حرم واطفال من الركض ذبلانه، تقلهم يا هيبتنا من كانوا اخوان بخير، يا هيبتنا من كانوا اخوان بخير، ويا محلات شف شايل الوانه، تغثون بعطش كل ظنكم مصدقين ابو فاضل كلف من قصته روانه، بلا يعتاب يعرق مو بشر شلال، بلا يعتاب تغثون بعطش كل ظنكم مصدقين ابو فاضل كلف من قصته روانه، بلا يعتاب يعرق مو بشر شلال، ماتوا ما مقصر راسه ويانا.